واش دابا انا بهاد القرايه كامله ومازال خصني ندير مشروع؟ علاش ما نخدمش ديريكت؟ ماشي ضروري تسنى حتى دير مشروع، تقدر تخدم بالقرايه ولا الحرفه اللي كتقن من دابا عن طريق الفريلانس صاحبي. ودابا غتسولني حتى كي غندير ليها كما قالش دير. وهذا الشيء اللي غادي نشوفه في هذه الحلقه. معكم اليوم محفوظ، رضوان وعصام، وانتم كتسمعوا البودكاست بثلاثه في ثلاثه. الفريلانسين هي كلمة مشتقة من جوج كلمات، فري واللي جاية من فريدوم، وسين اللي هي جوج بالأمازيغية غدا هكذا. فريلانسين بالعربية تعربت هو العمل الحر، أي انت خو حميد كتكون خدام على راسك، يعني ما مرتبطش حتى شي وظيفة فيكس أو بتوقيت معين أو بمكان معين. وبطبيعة الحال كل مهنة أو خدمة والخصوصية ديالها، ولكن بصفة عامة كتولي انت هو الشركة حنبوك لا بغيتي زعما، واللي كتقدم الخدمات ديالها للكليان، اللي حتى هو يقدر يكون شخص ذاتي أو معنوي أو كل شيء بجوج زعما مخلطين. وهنا غنرجع لهذيك ان كل مهنه والخصوصيه ديالها، حيت راه تقدر تكون فريلانسر ولكن الكليان ديالك بعض المرات كيفرض عليك بعض الحقوق ديال الملكيه، هذاك الشيء اللي صوبتي ليه نتايا وما غندخلش في التفاصيل باش دماغك ما يتبلونطاش. ما علينا. ايوا بان العمل الحر تزاد بشكل كبير خصوصا مع ثوره الفيتنس، ثوره الانترنت، دراري ديال الاي كوميرس، المونتاج، ديزاين والليبيتيكات الخ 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 الخ. دابا تحمستي ياك؟ ايوا اجي نعرفوا شنو غتستافد الا بيتي تولي فريلانسر. عمري والعمره عطاه اخو عصام. ها انت صديقي، الاشياء الجميله في الفريلانسينغ كثار صراحه، وحنا غادي نشوفوا اهم ثلاثه ليك انت. قبل خلينا نتفقوا بلي الفريلانسين بحال اي مجال اخر ما فيهش غير الزوين، عنده حتى شي صعوبات نشوفوهم مره اخرى. ندوزو. الاولى في المسير هي الحريه والمرونه، انت هو الباترون على وقتك وعلى فين باغي تخدم، وهذا الشيء كيعطيك توازن كبير من بين حياتك الشخصيه والمهنيه، وهاد اللعيبه قليل فين تلقاها عند الموظف. ثانيا التنوع. فريلانس كيف قال رضوان كتخدم مع شلة بوكو كليان، يعني عندك فرص كثيره فين تطور راسك في بزاف د المجالات خصوصا ما حدك صغير. ثالثا وهذه مهمه، سقف الربح مفتوح، الموظف عنده اجره فيكس كل شهر وقليل فين يمكن يطلع ليه المدخول، خلافا الفريلانس اللي ممكن يربح اكثر وكل واحد وجهده. وغنزيدك وحده بونيوس، الفريلانس كيعاون المحيط ديالو يتطور. علاش؟ حيت كيخدم مع ناس اخرين، وحيت غالبا كيكون كيتقن الخدمه ديالو في الوقت اللي كيعيش المغرب على الاقل نقص كبير في الكفاءات. دابا اشنو بلان الفريلانسين في زمن الاله والذكاء الاصطناعي؟ نورنا خي محفوظ الله ينورك. من كثرة ما كبر الفريلانسين وتزاد عدد الفريلانسرز ولات عندنا واحد الحاجه سميتها ذا جيج ايكونومي. هذا الموديل الجديد كيعطي الاولويه للشورت تيرم كونتراكت، يعني اللي نطولوا ونقصروه، وكيفضل الفريلانس والتعاقد المستقل على عكس العمل التقليدي بلي كونترا سي دي. ولكن دابا جا حل الحسن اللي يقدر يختصر هذا الشيء كامل في وقت وتكاليف قل، اللي هو الارتفيشال انتليجنس. شنو دابا الكليان والشركات ما يبقاوش يسوقوا الفريلانسرز؟ بصراحه ولكن ماشي دابا، حيت لحد الان الاي اي مازال ما كيشكلش خطر على القدره الابداعيه في الحرف اللي كيقدمهم بنادم، ولكن حنا نقدروا نتغداو به قبل ما يتعشى بينا. يعني غنستعملوا التولز الاي اي ونكولابيو معاه باش نخدموا على افكار اكثر وبافيشنسي احسن. فحال مثلا في الحرفه د الخياطه نقدر نستعمل التول ديال ميد جورني، غتعاونني نجمع بزاف التصاور ديال لي تيكستور ديال التوب باش نوريهم للكليان ونفهم شنو بغا. وكاين حتى اللي غيخدم هاد التولز باش يكتب مقالات، يديتي فيديوهات، ولا يدير الماركتينغ كاع، وماشي بالضروره يكون عارف بزاف على هاد المجالات، غير هو خص ديما ديك الهيومن تاتش والفينيسيون ديالنا. الفريلانس في عصر الارتيفيشال انتليجنس ما كيدورش على المنافسه، بالعكس كيتباز على الكولابوريشن وكيجمع بين الابداع البشري والذكاء الالي. وحتى العالم مازال محتاج بزاف ديال المنتجات وبريكولات من يديك، خص غير تستعمل الاي اي تو يور ادفانتج. طنباز عاوتاني ما يمكنش ما يصيفش صاحبي. واش هاد الفريلانس غيبقى دايم ليا؟ هو راه من واحد الناحيه الواحد كيقلب على الاستقرار حتى هو، خاص شي لعيبه نشدوا بها الميل ما بين مدخول محدود ولكن مضمون، وما بين مدخول ما محدودش ولكن ما مضمونش. شنو بان لكم؟ خليو لينا الاراء ديالكم في التعليقات، وما تنسوش تبارطاجيو الحلقه مع صحابكم. تشاو تشاو.